السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم جميعا. شريف جابر رمز الإلحاد الطفولي، شاب صغير لا يعرف ينطق المصطلحات، لا يعرف لا علم ولا ثقافة ولا إسلام، فيأتي بكوارث. ما تعرفش قصة أم قرفة العجوزة جابها وحطها بين جنب. أولا اسمها أم قرفة وليس أم قرفة. ثانيا الحديث اللي قاله شريف شخص متروك الحديث، متروك الحديث كما قال الشافعي: كتب الواقدي كلها كذب، وده كلام النسائي وابن المديني وغيرهم، فده حديث مكذوب. ولو فعلا شريف بيكره الجريمة، كاره للجريمة، المفترض انه يحارب الإلحاد، لأن أكبر الجرائم اللي ارتكبت باسم الإلحاد. دي مثلا صورة من كمبوديا، الصورة دي لما يعرف بحدائق الموت، حدائق الموت في كمبوديا، حيث قتل ربع الشعب الكمبودي على يد الملحد بول بوت. مجمعات من الجماجم فيما يعرف بحدائق الموت. دي صورة تانية برضو من كمبوديا، دي جرائم الملحد بول بوت، حيث كان يرى البشر على انهم عبارة عن تروس في مصنع، اي ترس يبوظ نرميه، ما عندوش اي احساس بقيمة الانسان، لانه شايف الانسان على انه عبارة عن نمط مادي، لطخة مادية ليس لها اي بعد قيمي. ودي جرائم ارتكبت باسم الالحاد. ايضا ما ننساش جرائم ستالين، الملحد ستالين اللي قتل سنة 1933 4 مليون إنسان في أوكرانيا، أيضا باسم الإلحاد. ولا ننسى أكبر مجرم عرفه التاريخ، ماو تسي تونغ في الصين، هذا الملحد اللي قتل ما يزيد عن 50 مليون إنسان، أيضا باسم الإلحاد. فلو أنت فعلا كاره للجريمة، أول ما تحارب حارب الإلحاد، لأن أكبر جرائم ارتكبت باسم الإلحاد. البخاري اسمه الحقيقي محمد الجعفي، اتولد في مدينة بخارى بأوزبكستان. أولا اسمه الجعفي وليس الجعفي. ثانيا الجعفي ليس من أجداد البخاري، مفيش حد في أجداد البخاري اسمه الجعفي. البخاري اسمه محمد ابن إسماعيل. الجعفي ده شخص أسلم على يده أحد أجداد البخاري. ثالثا مفيش حاجة اسمها مدينة بخارى حديث وما سابش غير حوالي 7500، وقال إن دول بس هم الصادقين، وعمل بيهم كتاب صحيح البخاري. مشكلة هذا الإلحاد الطفولي، مشكلة فعلية، لأنه عمره تقريبا ما شاف كتاب الصحيح، صحيح البخاري، ولا قرأ حتى اسمه، علشان كده بيأتي بهذا الكلام. طبعا اسم الصحيح اسمه الجامع الصحيح المختصر، المختصر، أي أنه ليس كل الصحيح مجموع في هذا الكتاب، ولم يقل البخاري إطلاقا إن دي بس الأحاديث الصحيحة. طبعا للأسف الإلحاد الطفولي مشكلة، ده غير إن الحديث ممكن يكون له عشرات الشواهد والمتابعات، ودي كلها بتسمى أحاديث منفصلة عند علماء الحديث. طبعا الإلحاد الطفولي لا يعرف كل هذه التفاصيل. أي هما أهم. ينقد البخاري ومش عارف ينطق كلمة أيهما، بيقولها أيهما. نفسي أيهما أحق بالمايك في اللحظة دي. الراجل الأولاني اللي هو ما بيعرفش يتكلم لقى المايك الأول، زي ما الفلسطينيين نفترض إنهم لقوا الأرض الأول، بس في واحد تاني بيعرف يستخدم المايك أفضل، زي ما إسرائيل بتعرف تستخدم الأرض أفضل. أيهما أحق؟ الناس شريف أيهما بيقول لك بما إن إسرائيل عندها ناطحات سحاب، إذن من حقها إنها تغتصب الأرض. شايفين منطق الإلحاد الطفولي؟ هو ده الإلحاد الطفولي. مفيش. ومهما بحثت في النت على انك عايز تعرف شكل الجبال من تحت ايه، عمرك ما هتلاقي الشكل اللي في دماغك اللي هو عبارة عن الجبل ليه تحتيه جذر او وتد. مفيش الكلام دوت. التبرير الوحيد اللي وجدته لشريف انه مش عارف يكتب اوتاد الجبال بالانجليزي صح، ماونتن روت. لو كتبها في البحث هتخرج امامه آلاف الصور من مواقع علمية محترمة
دي صور أنا بالبحث البسيط في لحظات خرجت أمامي كل الصور دي كلها صور لأوتاد الجبال من مواقع علمية محترمة. وضعت روابط هذه المواقع في أسفل كل صورة. للأسف إلحاد طفولي لا أكثر. دي كلها كيمياء جوه عقلك، خلايا عصبية بتشتغل بطريقة معينة بتخليك تعرف حاجة اسمها حب أو كره أو رضا أو غضب. الكيمياء بتاع المخ لو أنت وضعتها على ورقة ترشيح في معمل، الورقة دي لا هتحب ولا تكره ولا ترضى ولا تبغض ولا هتمارس أي عاطفة من هذه العواطف، لأن العلاقة بين العاطفة وبين الكيمياء هي علاقة تزامنية وليست علاقة مسببة. يعني في نفس الوقت اللي أنا بحب فيه إنسان بيفرز جسمي هرمونات تتوافق مع هذه العاطفة. لو أنا بحب شخص معين وفجأة رن عليا في التليفون، أول ما بشوف رقمه بيفرز جسمي هرمون الإندورفين، هرمون الحب. لو أنا بكره شخص معين أول ما يرن عليا أو أشوفه بيفرز جسمي هرمون الكورتيسول. فالعلاقة بين الكيمياء وبين العاطفة علاقة تزامنية، في نفس الزمن بيفرز الجسم هرمونات تتوافق مع هذه العاطفة. نفس الكلام بالنسبة للحياة والموت. إيه هو السبب ما نعرفش، لكن نقدر نعرف بالظواهر المادية إن حصلت حياة أو حصل موت. لما القلب يتوقف 10 دقائق بنقول الإنسان ده خلاص مات. لكن إيه هو الموت؟ ما نعرفش يعني إيه موت. نفس الكلام بالنسبة للحياة، بنقول إن الخلية عندها حياة لما تظهر فيها بعض الأحداث المعينة. لكن إيه هي الحياة ما نعرفش. هل هي الدي إن إيه زي ما أنت وبعض الملاحدة بيتخيلوا؟ وطبعا ده خرافة، لأن كرات الدم الحمراء هي كرات وخلايا حية ومع ذلك ما فيهاش دي إن إيه. إيه هي الحياة ما نعرفش. لكن لما بنشوف في الخلية ميتابوليزم بنقول هنا في حياة. لكن إيه هي الحياة ما نعرفش. إيه هو الموت ما نعرفش. قصة ربط العاطفة أو الإحساس أو الأمور الكبرى بالكيمياء ده خطأ كارثي، ده إلحاد طفولي. الحياة علميا ما هي إلا تفاعلات كيميائية بتحصل بين ذرات. جميل. عندك الذرات وعندك التفاعلات الكيميائية. أوجد لنا حياة أو اصمت للأبد. أنت متخيل إن كل جامعات العالم بكل تقنياتها مش عارفة توجد أبسط صور الحياة، ومع ذلك عندنا ملحد يؤمن بأن العشوائية والصدفة أوجدوا كل صور الحياة، أوجدوا الأميبا والبكتيريا والإنسان. فينتر كان أول عالم جينات يقدر هو فريق من العلماء إنهم يخلقوا كائن حي من الصفر، بكتيريا. كريك فينتر لو سمع الكلام ده ممكن يتقيأ حرفيا. كريك فينتر جاب خلية ميكوبلازما حية، خلية حية بالغشاء الخلوي بتاعها بكل العضيات بتاعتها. دي الورقة العلمية بتاعت كريك فينتر. أحضر فينتر خلية ميكوبلازما حية داخلها إنزيمات الخلية وعضيات الخلية ومجموعة كاملة من الجينات داخل نواة الخلية. كل اللي عمله كريك فينتر إنه قام بإدخال مجموعة من القواعد النيتروجينية داخل نواة الخلية دي. قامت الخلية بتكثيرها، يعني بإنتاج غيرها. ده كل اللي عمله كريك فينتر. إلحاد هؤلاء إلحاد طفولي بامتياز. كريك فينتر لم يوجد كائن حي من الصفر إلا في مجلة ميكي، إلا في كرتون الأطفال. هذا خيال إلحادي، وهم. منتهى أمل العلم النهاردة إنه يوجد ولو كائن حي أبسط من البكتيريا ب1,000,000 مرة، وده كلام أحد العلماء في هذه المسألة.
ما نحاول القيام به هو تشكيل شكل من أشكال الحياة يكون أبسط نموذج من أشكال الحياة، وسينتج شيء أخف وأصغر بملايين المرات من بكتيريا صغيرة. فده منتهى أمل العلم، ولذلك يقول الله عز وجل: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. كل جامعات العالم بكل تقانتها لا تستطيع أن تنتج ولو أبسط صور الحياة، ولو بمقدار أقل من البكتيريا بمليون مرة. ومع ذلك الملحد النهاردة بيتصور إن العشوائية والصدفة والعبثية أوجدت الحياة والأميبا والفيروس والإنسان. وده اللي بيخلينا النهاردة نقول أن الإلحاد هو انتحار متواصل للعقل البشري. الإلحاد تناقض متكامل. أنا لا أدري كيف ينام إنسان وهو يعتقد بالإلحاد، يعتقد أن الصدفة والعشوائية أوجدوا كل صور الحياة، وأن إحنا في قمة تقانتنا وفي قمة علمنا المادي لا نستطيع أن ننتج ولو صورة أصغر وأبسط من البكتيريا بمليون مرة. يعني ازاي الكلام اللي قاله جيلين قبل الرسول ب 500 سنة وهو عاش في برجامة في اليونان هو هنا بيحاول يثبت ان جيلين وغيره من علماء الطب القدامى كان لهم دور في التصور الإسلامي حول مراحل خلق الأجنة، وطبعا ده كلام كارثي، لأن القرآن يبقى معصوما من نقل أخطاء جيلين، في حين القرآن يأتي بمعارف لم يثبتها العلم إلا مؤخرا جدا، كما شرحت في حلقة الرد على رشيد في تاني رابط في وصف هذا الفيديو. جيلين مثلا يقول في كتاب أنسيم صفحة 99 أن عظام الجنين يشكلها ماء الرجل، بينما الأنسجة الرخوة في الجنين يشكلها ماء المرأة. يظن جيلين أن الجنين أنسجة رخوة يشكلها ماء المرأة، وأنسجة صلبة يشكلها ماء الرجل. ده كلام خطأ طبعا علميا. يقول أيضا جيلين في نفس الكتاب صفحة 50 أن دم الحيض بيحتبس أثناء الحمل علشان يتشكل منه الجنين مع ماء الرجل وماء المرأة. طبعا ده كلام أيضا خطأ علميا تماما. أرسطو نفس الكلام، له أخطاء لا تنتهي، أغلب معلوماته العلمية خطأ. أرسطو مثلا بيتخيل أن المخ مهمته يبرد الدم، بينما القلب بيسخن الدم. ده كلام طبعا أرسطو، وده طبعا كلام معروف أنه خطأ. ما كان أرسطو يعرف أن هناك أعصاب ومراكز مخية وما إلى ذلك. أيضا أرسطو بيقول أن أسنان المرأة تختلف في العدد عن أسنان الرجل، وأن ضلوع المرأة 3 ضلوع فقط وما إلى ذلك. فلماذا يبقى القرآن معصوما عن نقل مثل هذه الأخطاء؟ ولماذا نكتشف فيه معلومات لم يرصدها العلم إلا مؤخرا جدا؟ واحد منهم جاء وقعد في شارع في مصر، في السعودية، في إيران، في أي فقعد في هذه الدولة، وجاب كده ترابيزة وجاب إيه كتب إنجيل وقعد. أنت متخيل اللي هيحصل؟ الغرب يتيح لك أن تدعو إلى الإسلام لأن مركز القيمة في الغرب هو العلمانية وليس الدين. انتقد الدين كما تحب، ادعو لأي دين كما تحب، لكن لا تقترب من أي أصل علماني، وإلا فالسجن هو مصيرك. في النمسا السجن 20 سنة لمن يقترب من أحد أصول العلمانية. في التشيك السجن 8 سنوات لمن ينتقد أحد أصول العلمانية. هيكون مصيرك زي مصير كتاب كتير، مفكرين كتير حبسوا فقط لأنهم انتقدوا أحد أصول العلمانية، أمثال ديفيد إيرفينج وأرنست زوندل وغيرهم، حتى إن الست دي عندها فوق 80 سنة ومع ذلك لم يشفع لها سنها، حبست لأنها شككت في أحد أصول العلمانية. حركات الصلاة في الإسلام هي نفس أوقات وحركات الصلاة في الزرادشتية. بعيدا عن المونتاج والمؤثر الصوتي، أقدم كتاب للزرادشتية يعود إلى عام 1323 ميلادية، يعني بعد الإسلام بأكثر من 600 سنة. الأغرب من كده أن الزرادشتية بتعترف أنها تأثرت بالإسلام، هي اللي تأثرت بالإسلام. والأغرب وأغرب أنها تعترف أنها نقلت من الإسلام
خاصة بعد فتح بلاد فارس على يد المسلمين. لما يأتي ملحد ويقلب الآية، هذا إلحاد طفولي لكن ماكر. وفي الأخير أغلب الملحدين العرب هم مجموعة من مركبات النقص. يقول لك أبويا أجبرني أدرس فيزياء، وفي الآخر تكتشف إن هو أصلا أدبي. مركبات نقص أو جهل ببعض الأمور الشرعية ولدت شبهات لديهم لا أكثر. تفنيد الجهل والرد عليه ممكن يكون أصعب أحيانا من تفنيد الخطأ. في الحقيقة الحلقة ما خدتش مني وقت كبير للتحضير، إلا جملة واحدة بس قالها شريف جابر قعدت فيها 3 أيام. محمد طلع من الأوضة ونادى على واحد اسمه أباسيد وقال له تخيل معايا إن أقعد 3 أيام قرأت كل المعاجم وكل كتب التواريخ عشان أعرف مين هو أبو سيدو ده، لكن للأسف معرفتش. فقررت إن أدور في اللغات التانية، قرأت في اللغات الفارسية والهندية والصومالية والسنغالية، برضه معرفتش، لحد لما قررت إن أسافر. سافر بغداد والبصرة والكوفة ودمشق والقدس ومصر وطلع القمر ونزل. كل ده عشان أعرف مين هو أبو سيدو، برضه معرفتش، لحد لما اكتشفت إن أبو سيدو ده هو الصحابي أبو أسيد الساعدي، لكن شريف جابر أراه زي انتم ما سمعتوا. فتخيل معايا عقلية الشخص اللي احنا بنرد عليه بينتقد كتاب هو أصلا مش عارف يقرأ اللي فيه. المشكلة بقى لما يكون الجهل ده هو أكل عيش شريف وأمثاله. شريف بيكسب طبقا لموقع الباتريون 30,000 جنيه شهريا تقريبا، يعني ما يعادل رواتب 12 طبيب مصري بيعملوا بدوام كامل. الإلحاد أكل عيش الناس دي. محاربة الجهل تكون بالعلم، وعشان كده أنا أوصيكم بكتاب شفاء لما في الصدور. الكتاب بيعرض بعض الأدلة على صحة رسالة الإسلام والرد على أشهر شبهات الملاحدة. المواضيع دي في حوالي 60 كبسولة. الكتاب هدية لكم في أول رابط في وصف الفيديو ده. كمان ما تنسوش إن كل حلقات شريف اللي بينتقد فيها الإسلام أنا عملت عليها رد لكل حلقة. الردود دي في قائمة تشغيل في 3 رابط في وصف الفيديو ده. أتمنى لي ولكم جميعا التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله.